السلام عليكم وسلامتكم على مطبخ الشيف امين العاصمي، على قناة مطبخ الشيف امين العاصمي. على بركة الله اليوم جبت لكم شربه بيضاء. شربه بيضاء واش نديرو فيها؟ هنايا نديروها بالصدر تاع الدجاج ولا بالجناحتين ولا واش عندكم متوفر في الدار ديروا بها. عندنا عود قرفه صغير، عندنا مغرفه تاع فلفل كحل، وهنا شوية عندنا بصله كبيرة، هنا نكثروا شوية تاع البصل. كاين اللي يحب يدير حبه بطاطا باش تجيه ملبيه، كاين اللي لا لا، هذيك تولي لكم اختيار. كاين اللي يقلي معاها معدنوس، كاين اللي لا لا، هذيك تولي لكم. هنايا زيت sans goût نديرو 3 مغارف 4. انا تقلقت من ناحية ال bouchon. هاني درت هنايا زيت sans goût ونديرو مغرفه كبيرة لا باس بها تاع السمن. وانتم اللي دام نتوما تلعبوا به كيما تحبوا، كل واحد كيفاش يحب ماكلته. ما نقول لكم partagez، j'aime، الضغطوا على الجرس باش تلحقكم كل فيديو جديد. مرحبا بكم على انستغرام تاعي الشيف امين العاصمي، والله على الصفحة تاعي في فيسبوك الشيف امين العاصمي. ماذا بيا هاد الوصفات نحيوهم. هذه هي بعد ما تقلى مليح الدجاج ديالنا. هنا كانوا عندي صدر طيبته، نحيت هذوك العظم طيبت بهم هاد le fond au blanc، طيبته ومرقت به شربه بيضاء تاعي، وزدنا لها تاني شوية تاع فلفل كحل، شوية فلفل كحل، شوية قرفه، هدا وشوية les épices. عندكم البصل والملح bien sûr، حاجة ظاهره. هنا دوك نخليها تغلي ونزيدو الحميصه. ان شاء الله عن قريب راح ندير لكم شربه بيضاء بالبيزي، تجي تاني بنا بنا بنا. هاصو نتبعو، قعدوا تتبعوا في القناة parce que راح ندير لكم وصفات هبل تاع وصفات تقليدية تاع بابا وجدي. هنا عندنا زوج صفات تاع ولاد الدجاج، عندنا معدنوس، عصره تاع القارص، وزوج حتى 3 غرفيات تاع la sauce تاع الشربه بيضاء اللي طابت هاي ليك مع البصل هذاك. نخدمهم مليح ب la fourchette، ونرموهم مع كاس، نص كاس تاع ال vermicelle، نص كاس فداوش. هذه هي، ونخلوهم يطبخوا 5 minutes ونطفيو لهم. هاي ليك والنتيجة دوك تشوفوها في الفيديو. شاهدكم ان شاء الله في الجنة وتجربوا هاد الشريبة خفيفة هايلة ما شاء الله. اتهلاو لي في رواحتكم والحمد لله اللي راكم بخير، ونتلاقاو في ساعة سعيدة. انا ما نديرش le blanc d'œuf تاني، نحب غير le jaune باش تجي شابة الشريبة ديالنا. هايليك والله يبارك ما شاء الله. الحمد لله اللي راكم بخير، تهلاو لي في روحتكم وصحة فطوركم، ونتلاقاو في ساعة ما خير. نبقى نقول لكم سلام.